رحل منه يسليني وصار اليوم في قبره، رحل عني وفارقني حزين صرت في حسرة. ذكرته يوم يحاكيني وهالبسمة من ثغرة، ذكرته يوم يواسيني إذا ما هلت العبرة، ذكرته يوم يشكي لي عن هموم ملت صدره، ذكرته وهلت دموعي وصار الفكر في أسرى. حبيبك يا قلبي ولا حتى تشم عطره، وظلك مات يا ظلي سكن وياه في قبره. هلا وينك تسولفني تحت